السلام عليكم زبائننا الكرام، وصلت لنا وجبة جديدة من الايفون 6 ذاكرة 16، جهاز اصلي مال شركة ابل، نظافته 100% وبطاريته 100%، SIM card شغال ينزل جميع البرامج والالعاب، ضمان اسبوع استبدال، تفحصه وتتاكد منه اصلي يلا تدفع فلوس للمندوب. سعر الجهاز 135,000، توصيل 5000 الى جميع المحافظات، تحزه اليوم يوصلك باكر وين ما تكون بالعراق.